اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا مساء الورد، يا مساء الفل، يا مساء الياسمين على عيون أحلى متابعين. بصوا بقى حبايبي، النهاردة هعمل لكم أكلة هترجعنا ل20 سنة ورا، من أيام زمان، أيام الزمن الجميل، أيام الحب وأيام التفاؤل، أيام الابتسامة، ايام بجد مش هتتعوض الايام دي. بجد احنا بنتمنى الايام دي اللي هي ترجع لنا من تاني وبنشتاق لها. ايام قعدتنا على الطبلية ولمتنا كلنا على الطبلية، ايام بجد عمرها ما هتتعوض تاني. فقلت بقى ايه، ارجع الايام ديت وافتكرها واقعد كده على الطبلية انا وعيالي وجوزي، ربنا يخليهم لي ويديمهم نعمة في حياتي، وافتكر ايام زمان. قول لي الزمان ارجع زمان. تعالوا بقى اقول لكم احنا هنعمله ايه. بس قبل ما اقول لكم احنا هنعمله اكلاتنا ايه بتاعت زمان، متنسونيش في اللايك والاشتراك وانضمامكم ليا قناة. ربنا يديمكم نعمة في حياتي. بقى حبايبي، احنا اول حاجة هنعملوها في اكلنا بتاع زمان اللي هي صينية البطاطس المتحبشة بالثوم والخضرة والطماطم والتوابل بتاعتها اللي هو الملح والكمون وبس. بجد بتبقى صينية جميلة جدا ومشبعة جدا جدا، والاطفالنا حتى بيحبوها من كتر الريحة بتاعتها. احنا بنعملوها على طول. بيسيبك بقى من البطاطس المحمرة على طول على طول، تحمير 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 تحمير. انتوا عارفين الحاجة دلوقتي غالية والزيت غالي، فتعالوا نعمل صينية البطاطس الحلوة دي. انا هنا اهو جايبة كيلو من البطاطس او كيلو وربع، احطه كده في قلب الصينية. طبعا انتي هتقطعي البطاطس يعني ايه، صوابع وسط زي كده، ما تعملهاش صوابع رفيعة عشان ما تتهريش منك في قلب الصينية. صوابع وسط. نص معلقة شطة اللي هي هريسة الشطة. وما عندكيش هريسة شطة مش مشكلة، اعملي يعني ايه ربع معلقة من الشطة اللي هي البودرة، وهتحطي معلقة الا ربع كده حلوة كده اهي من الثوم اللي انا مقطعاه. لو عندك ثوم مفروم جاهز في قلب التلاجة مش مشكلة. وهنا طماطمتين وسط كده صغيرين، لو عندك طماطمية وسط اعمليه. وحبة برضو خضرة هنا على كزبرة خضرة، وهنحط معاها معلقة الا ربع كده مليانة من الكمون ماشي اهي، وبرضو زيها من الملح اهو. وهنحط معاها معلقة زيت كبير زي ما انتوا شايفين كده اهو. وهتقلبي بقى كله مع بعضه. ادي صينية الايه البطاطس الحلوة الجميلة بتاعتنا اهي، شوفوا جميلة ازاي. احط عليها ايه بقى، نص كوباية من المية عشان بس ايه ما تتحرقش معانا. انا بقى احطها إيه على البوتاجاز من فوق، على العين اللي فوق. عايزه تحطها انت في الفرن حطيها، وبعد ما تستوي معايا هدخلها تحت الشوايه يا دوب بس تاخد الوش المحمر الذهبي بتاعنا واطلعها. تعالوا بقى اقول لكم تاني اكله من ايام الزمن الجميل ايه. تعالوا بقى حبايبي تاني وصفه من اكلاتنا الحلوه بتاع زمان، واللي هي ايه العجه الجميله. وهنا كنت مقطعه 3 بصلات كده حلوين، بصل وسط ماشي، مكعبات صغيره. هنزل عليهم كده على الزيت لحد ما يتشوحوا كلهم كده مع بعضهم ويدونا اللون الذهبي الحلو اللي احنا عايزينه. ما تقعديش ساكته كده، وصلي على النبي انتي وهي، ودعونا كده دعوه حلوه في الغلا والاسعار اللي ما يعلم بها الا ربنا الايام دي. ربنا يرحمنا برحمته بجد، ربنا يرحمنا برحمته والله. كده يا حبايبي البصلايه عملت لون ذهبي معانا اهي زي ما انتوا شايفين. هننزلوا عليها بايه، بطماطمتين وسط انا بشراهم ناعم. عايزه تضربيهم في الخلاط اضربيه، وقلبي كله مع بعضه كده، وتخلي الطماطمايه او الطماطم اللي انت حطاها مع البصله تنشف. انا مش عايزاها صيصه عشان العجه بتاعتك ما تكونش صيصه. وهنزل عليهم برضو بشويه خضره
على كزبرة خضرة برضو عشان كله ياخد من الطعم مع بعض. بحط عليهم ربع معلقة كمون وربع معلقة ملح وربع معلقة فلفل. ليه بقى؟ عشان انا لسه هتبل البيض مع الدقيق مع كربوناته، دي تاني مرحلة للعجة. وادعولي اللي هي تطلع معايا حلوة المرة دي، عشان كل مرة بتطلع معايا يا معجنة يا مش منفوشة يا اما هبطانة مني. بس لما اخدت بقى الوصفة من اخت جوزي ربنا يا رب يخليها لينا كده، فانا طبقت الشروط زي ما بيقولوا كده والاحكام بتاعت العجة، فقلت بقى اعملها معاكم وانا ونصيب بقى اقول لكم تاني وصفة للعجة ازاي. انا هنا عندي 6 بيضات اهو. اي بيض انت عايزاه، بلدي احمر ابيض، اي بيض انت عايزاه. وهتكسريه كده في قلب الحلة. بعد ما خلصتي البيض وكسرتيه في قلب الحلة هتحط عليه توابل هتحط عليه نص معلقة من الفلفل الاسمر اهو، ونص معلقة ملح، ونص معلقة كمون، وبرده قيمة برده نص معلقة من الشطة المفرومة اللي عندك او الشطة البودرة، وحبة برده توم مفرومين بيخلوها لك طعمها جميل. وقلبي بقى البيض كده مع بعضه بالتوابل اللي انت حطيتيها. بعد ما ضربنا البيض كده هنزل عليهم بالدقيق. دول كوبايتين وشوية من الدقيق، كوبايتين وشوية من الدقيق، بس عاملاهم بشوية مية، خلطهم بشوية مية كده عشان يبقى سايب واعرف اعملهم في قلب البيض. بعد ما حطينا الدقيق على البيض والتوابل بتاعتنا هنحط معاه معلقة كبيرة كده من البيكنج صودا. عايزة تحطي بيكنج باودر حطي، عايزة تحطي نص من ده ونص من ده برضو حطي، وقلبي كله مع بعض. وادعولي تاني مرة اللي هي تطلع معايا منفوشة وحلوة. وبعد ما خلطنا كل الكلام ده مع بعضه هننزله عليها بالخلطة الجميلة اللي انتي عاملاها، اللي هي البصل والطماطم والخضرة والتوابل. دي تاني مرحلة اللي للعجة. وقلبي برضو كل الكلام ده مع بعض. تعالي بقى حطي في نفس الصينية اللي انت عاملة بيها حبة زيت كده ماشي، وهتنزلي بكل الخليط ده في قلب الصينية، وهندخلوها الفرن على درجة حرارة 180 زي الكيكة بالظبط. نار مش عالية، نار هادية زي الشمعة كده. تعالوا بقى اقول لكم تالت وصفة من اكلات الزمن الجميل الحلو بتاعنا اللي هي الشكشوكة. انا هنا قطعت بصلاية كبيرة مكعبات زي ما انتوا شايفين كده اهو. هسيبها بس تدبل معانا شوية، مش هحمرها كاملة، مش عايزاها حمرة، انا عايزاها تدبل بس سيكة كده شوية معانا. بعد البصل ما تدبل معانا كده اهو زي ما انتوا شايفين هنزل عليه بطماطمتين مبشورين زي ما انتوا شايفه كده. عايزه برضو تضربيهم في قلب الخلاط اضربيهم. وقلبي بقى كل الكلام ده مع بعضه كده، وهتنزلي عليه بحبه يعني فصين توم كده مفرومين، وهتنزلي عليهم بالتوابل الجميله بتاعته اللي هو برضو كمون، ونقول نص معلقه من كل التوابل اللي انا هنحطها، وملح وفلفل اهو اللي هو الملح، واخليهم بس ياخدوا غلوه كده مع بعض، واجيب البيض واحطه عليه. ادي الشكشوكه بتاعتنا الجميله.
انا عاملاها في حله عشان عايزه البيض يبقى كله مع بعضه كده، مش بيض عيون. عشان بس اللي يسالني الشكشوكه بتتعمل في صينيه، لا انا عايزه البيض كله مع بعضه كده زي اللحمه المفرومه كده. طبعا الصلصه بتاعتنا اهي زي ما انتوا شايفين خدت غلوه مع بعضها. هنزل بقى بالبيض كده عليها. صلوا كده على النبي وما تقعديش ساكته انت وهي، وقلبي بقى كله مع بعض زي ما انتوا شايفين كده، بحيث البيض يستوي التسبيكه الحلوه اللي احنا عاملينها له ديت. وادي الشكشوكه بتاعتنا بتاعت زمان الجميله. انا بقى كنت عامله بقى فول ومحمره بتنجان وفلفل وكده يا حبايبي، نكون خلصنا الغدا الجميل بتاعنا بتاع ايام زمان وريحته الحلوه المفحفحه. بصوا العجه يا ولاد، والنبي اول مره تطلع معايا كده اهي، اول مره تطلع معايا كده والله. بألف هنا وشفا للي هياكلها. ودي الشكشوكه اهيت اللي احنا قلنا عليها، ودي البطاطس اهيت اللي احنا عملناها. وكنت عامله فول بتومه كده، محمره له تومه وحاطه التوابل وحاطه الفول. وادي المخلل الحلو الجميل بتاعنا الطويل المتملح بالدقه والثوم والخل والليمون. وبألف هنا وشفا لأكلتنا الجميلة دي. والله الأكلة دي يا ولاد ب100 لحمة و100 فراخ، وبجد بأكلة بتشبع يعني ايه، وبتاكلي فيها بتاكلي يعني اللحمة والفراخ، وأجدع من 100 لحمة وأجدع من 100 فراخ. يلا بقى حبايبي متنسونيش بقى في اللايكات والاشتراكات وانضمامكم ليا للقناة. ربنا يديمكم نعمة.